اهلا بكم بحلقة جديدة من قناة على العراق. اليوم نصور اني وعبود صديقي تحدي. عبود، اشرح لهم شنو التحدي. راح نسوي تحدي، نحط يعني مثلا شيء وراء شيء او اربع اشياء. التحدي شباب اسمه تحدي شنو اللي في الصندوق، تحدي اسمه ايش اللي في الصندوق. فهسه احنا حنسوي هذا التحدي، قلنا خلينا نشوف بعد كلهم عاجبهم هذا التحدي، يعني الناس وكلهم يسووه اكثر يعني، فخلينا نشوف هذا التحدي شنو من متعه به. فهسه حيغمض عبود ونروح اجيب غراضي واجي. يا شباب، هسه عبود مغمض وانا جبت الغراض، فعبود لا تباوع. اصبر اصبر، يلا عبود. زوالي. شنو؟ ورشة ما زوالي. بالاول لا لازم اشوفه لانه هو مو فرشه، بس ممنوع الشيل، عوفه وشوفه. يلا عبود، شنو؟ لا غمض، ممنوع تفتح، غمض. فرشة ما زوالي، فرشة فرشة. فرشة مال زوالي، يلا عافية. صحيح. عبود، هسه انت عرفت شنو هي؟ فرشة ما زوالي. فرشة مال زوالي. ايوه، يلا شباب، هسه عبود راح يسوي لي تحدي، يلا خلونا نشوف شنو ردة فعل عبود. مثل ما تشوفون طبعا شباب. شباب، شوفوا شو راح يسوي بيا عبود، يلا. ايدك ايدك ارفعها، خلينا نحط الشيء. يلا. عبود مي، شنو هذا؟ طبعا فصل شوية يعني قال طلعنا التحدي وهذا. يلا علوش احزر. وين؟ بالنص بالنص. وين بالنص؟ طرشي عنبر، طرشي عنبر، صح؟ صح، طرشي عنبر. وبعد هو طرشي وعنبر. إيه، وغير شيء ويا الطرشي شنو؟ وهذا مال الصبغ ميبس. لا غلط. سلايم؟ غلط. لاستيقة، هي الصبغ ميبس. عافية. صبغ ميبس. شو؟ شوفوني اياها؟ شيلها شيلها، ما اقدر. لا يا الله. لا. لا عفوا. اقطع اقطع التصوير. طبعا شباب، يعني والله انا ما متوقع يجيب لي هيجي، صحيح هو شيء تافه، بس انا اكثر شيء جيب لي باكي هسه سبحني بيها ولا الزم العنبر. بس شوف يا عبود، غمض غمض عبود. واخر ايدك. يلا شباب شوفوا، يلا عبود. جلافة؟ ها؟ جلافة؟ لا. اللاقة مربوطيته؟ ها؟ اللاقة مربوطيته؟ لا. اللاقة مربوطيته؟ لا صدقني لا. ها يلا عبود. اللاقة مربوطيته. لا والله مو علاقة ما قلت لك. بقى لك شوية وقت، يلا عاد، يلا سريع سريع سريع. خلص وقتك عبود، خلص وقتك عبود. اصدقك؟ لا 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 يا محمد، لا لا. طيب طيب. هلا شباب، يلا علوش احزر شنو؟ كرتونة؟ كرتونة بيها عصا وهيك وطين. لا غلط. بعد. هي كرتونة. هي كرتونة اللي بداخلها. داخلها هيك حصو وطين خيسة. لا. لا، هذا حصى، هذا مو حصى. اسمنت؟ ايه، لا، قريب قريب للاسمنت. تراب؟ لا، يلا بقى لك شوية. زميج؟ ها؟ زميج؟ لا. عشان اكل ربك. بقى لك شوية، واحد. يابا، شنو هو؟ اثنين، ثلاثة، زنجار. زنجان؟ وسطها زنجار وبيها خيسة، يعني مي. استهبل؟ استهبل؟ استهبل انت؟ استهبل؟ شنو جايب لها؟ ايش بيك؟ وقف تصوير شباب. عبود جاب لي هذيك الشغلات. بس ما راح ارحمه، مزيج من كل ما هو خرائي. ايش بيده ينقط علي؟ ايش بيك؟ بعدنا احنا ما واصلين يمك. شباب، يلا. شنو؟ يلا شباب، الزم بداخله، بداخله الزم. داخل الوصلة. داخل الوصلة، داخل ايدك كلش. اقف اقف، اقرب لك اياها. يلا زين، داخل داخل، لكن داخل الوصلة ضع الايد اللي ما تريدها دخلها، لان هو كائن حي. يلا غمض، سويها. هاي شنو؟ لا لا يابا، ما اجيب هيك شغلات، ايش بيك؟ يلا عبود. لا علوش. عبود يلا، ازعلك والله. يلا يلا يلا، خلي نكمل الحلقة، يلا. جبت. شنو جبت انت؟ معود. والله مو شيء وسخ. لا، مو وسخ، بس هاي شلون؟ انت داخل ايدك، داخل ايدك. يلا عجب معود، ايش بيك الحلقة؟ زمن زمن زمن. هو دا اقول لك لا يابا، زمن زمن، ما جبت شغلات بالقناة حتى، عيب. ايش بيك؟ يابا ايش بيك؟ زمن زمن. لزمت هاي. جايب لي جص؟ لا، مو جص، مو جص هذا. طيب. عافية، طين. اوقف. الطين شنو اللي شايل بيه الطيناني؟ وصلة. عافية. زين، بس شباب شباب، شوفوا. لا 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 لا. يا يابا. بعيدي. عبود، عندك شغلات اقوى مني؟ لا والله، اني ما توقعت تجيب تجيب لك شيء. يلا يلا، اقطع اقطع التصوير، اقطع. طبعا شباب، لنا انا راح نوصل لاخر تحدي، ان شاء الله يا ربي عجبتكم الحلقه. فهسه عبود راح يسوي بها التحدي الاخير. Let's go. واحد، اثنين، ثلاثة، يلا عيني، يلا يلا، ديدك ديدك. ماشي. بعد بعد اكو شغلات استمديت ايدك، القى افتديها كلها تركض عليها. كرتون؟ لا. كراتين كراتين، ورق. ورق هيجي ثخين؟ لا، ورق شنو؟ ورق مال الزجاج، مال جام. صحيح؟ صحيح، بس عندك هذا مو ورق مال جام، هذا هذا ورق عادي مو؟ إيه. بس هذا حتى مو ورق مال جام شباب. لا. هذا garbage. ايه. Garbage يا اخي. شو يسوي؟ فيلا شباب، تعالوا بعد هنا، خلينا نرجع للشباب كثير. يلا اقعد. فيا شباب، اذا عجبتكم الحلقه، يا شباب وصلنا لنهاية الحلقة. إذا عجبتكم الحلقة سووا like، وإذا ما عجبتكم سووا dislike. إن شاء الله يا رب تكون عجبتكم، ومع السلامة، اللهم عليكم، bye.